مشاهدي قناة النهار، صحة شريبتكم ومرحبا بكم في عدد جديد من حصة ما تضحكش. إذا قانون اللعبة لنهار اليوم راح يكون ريان، رانا دايرين مسابقة رمضانيه. المسابقة هذه يكفي انك تحكي حكايه، كل ما يضحكش الاول عندك 2000 دينار، ما يضحكش ال deuxième عندك 4000 دينار، ما يضحكش troisième تربح 600000. كون يضحك واحد تخسر كلش 100000. ايه معليش. قال لك كان شحال فرنسي، شحال امريكاني وشحال جزائري. قال لك شحال فرنسي جاز على فرنسا خرج يده ما صرا له والو، وشحال امريكاني زاد جاز على امريكا خرج يده ما صرا له والو، وشحال جزائري خرج يده راحت له الساعة ما لقاها. شديتني هذا الوقت كامل. شكرا، يعطيك الصحه، مبروك عليك، راك ربحت معنا 200. الله يعطيك هكذا. واحد عنابي دخل القهوة، عطى له قهوة ما عطاش مقرف، قال له نخلطها بكرة عيناي. ما ضحكاتكش؟ ما زنيش كامل. شكرا، يعطيك الصحه. بارك الله فيك. merci beaucoup، راك ربحت معنا 4000 دينار، مازال لك واحد برك وتربح معنا 6000 دينار. قال لك واحد الخطرة واحد الزوج كانوا يتضاربوا، وواحد غلب الاخر راح سبيطار. واحد قال لك دخل للقهوة، عطاه قهوة ما عطاش مقرف، قال له نخلطها بكرة عيناه ولا باس. مليحة هذه. تسمى سكارة تضحكش، ما نديش 200000. الله غير خسرك، علاش بصح يا خو؟ باش ندير 200000 ضحك. علاش؟ تسمى دوك شنو تسمى؟ صح، دوكا نقلبوا les rôles، OK؟ هو يحكي لك حكايه، انت تحكي له حكايه، كون ما يضحكش هو راح تربح معنا انت 6000 دينار. 600000. اه. اه مليحة هذه. هكذا. ان شاء الله. سامحني برك دقيقه، سامحني دقيقه، راني جاي. شدوه. راني جاي. عاشر معلم. باليش سمح لي انا. راحت لي هذاك جات فيرو بريس حقها. والله ما انايا. هو راح يحكي لك دوكا حكايه، راح يحكي لك حكايه، كون ما تضحكش انت. ما نضحكش انا، دوك السبيط لو جاي. كون ما تضحكش يربح هو 6000 دينار، كون تضحك راح يخسر كلش. باين بليك مش راح نضحك راه. قال لك واحد كان يدير، كان يجري وتلاقى مع صحابه، كانوا قاعدين هكذايا، صحابه خلوه شافوه يجري، قالوا له واش موسى راك مع ال footing؟ قال لهم لا راني وحدي. ها. ما ضحكتكش؟ قال لك طلع واحد السيد، طلع مشى شوية، قال لوليدو، قال له عيان عييت. اي هذه ما نضحك. مبروك عليك الاخ، راك ربحت معنا 6000 دينار. بيبي. شكرا، يعطيك الصحة. هلا، 600000. هنايا هاك هذه مغلوقه خير هاك. لا باس، شكرا. مبروك عليك الاخ، يعطيك الصحة. شكرا حبيبي. يا بارك عليك الله وعقبال الحجة ان شاء الله. ما نضحكش يا اخو. مبروك عليك خويا، راك ربحت معنا 6000 دينار. خويا هاك، بارك الله فيك، الله يحفظك. وتفضل. ها والله غير راني مشغول. وشنو؟ كيفاش؟ يا روح سونسمون، ماشي قدامهم هما. يا اخي تعال. كي تقاسموا؟ يا ماشي. ها؟ والله ايه. شحال؟ فيها 600000 اعطيني حاجة. شحال حاجة؟ والله غنشوف. même انا راني مشومه. بصح انا اللي ربح. معليش تربح. لا بريس لي نتايا. ايه خلاص. ايه كيف؟ ما تعرفنيش. وانا علاش كيما promis لك؟ الله ها؟ بصح مزيان ما ضحكت. لا لا. لا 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 ماشي. تضحكش انا، انت تضحك. ايه 600000. والله غير ما كنت على بالي. اصبر، واش كاين؟ يصبر يا اخو، صاحبي هذا ماشي له. شوف نعطيك 20. والله ما تكفيني، ماني مشوم انسان والله عمرك كان. تسمى انت سكارة دوك هكذايا. لا لا طلع لي في les nerfs، انت يا سكارة. خلي هاك نقطعهم، انت يا سكارة. ما فيهاش راهم déjà. ها؟ عطيني 100. 100. لا لا نعطيك 200. 100 100. لا لا. دي 100000. اشتري 200، لا بلا 200. مازال. انا حبيت نربحك صح. ما كنتش حاب تربحني، كنت حاب تديهم. لا لا انت كنت حاب تديهم. والله ما كنت حاب تربحني. والله كنت حاب تربحني وكان قلت لي روح. وانا والله جاتني مثل، والله قلت لك بصحتك ويعطيك حجه وصاحبتي لي تهلا فيك، قلت لك ان شاء الله ان شاء الله عمره ما بعد حجه. اروح ما تزعل. والله غير ما تزعل. لا لا والله غير ما تزعل. شنو هاد العفسة؟ شاركت في كاميرا. اسكت، 366 مليون. اربح ما تزعل. ها ما تزعلش يا سيدي، ها ما تزعلش يا سيدي. هاي لك. ها قول واش تقولهم، واش تقولهم؟ يعطيكم الصحة و انتيك normal، صحة فطوركم وصحة.